في ايه يا عم على الصبح وانا نايم جنب موتور جرار ولا ايه؟ انا مش عارف انام منك دقيقه. وبعدين يا عم روح اعمل عمليه اللحميه ولا اي حاجه يا عم في مناخيرك دي انا مش فاهم انت بتطلع الصوت ده منين؟ يا عم اصحى بقى وفوق بقى، في ايه؟ مش عارف انام منك. وبعدين انا جاي انام مش جاي احضر حفله دي جي الساعه 3 الفجر. خد دي بقى. معلش بقى، انا قلت مفيش الا الحل الامني اللي هيصحيك.